Donc هذا الا كان عندك بزاف ديال الناس خاصك ديري هاد الغربال هذا، غربليهم. كنبشركم من هاد la vidéo هذا، هاد العام ما غنعيطش ليكم. Donc انا ما محتاجتش نعيط للناس اللي غادا تعاتبني، اللي انا كنعطيها الحب وهي كتعطيني العتاب. حبيبه ديالي، حيدي من السكة ولا غيضربك ال train. ال train راه غادي، ما غاديش يوقف. يلا ركبي معانا. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم la vidéo ديالي في احسن الاحوال. حبيبه ديالي، قبل ما نبداو هاد la vidéo هذا، نتمنى ان الى عجبك هاد la vidéo ديري ليه like و partage و commentaire زوين بحالك. ولا حياك الحبيبة ديالي الله هاد العام حاولي انك تجعليه من احسن الاعوام اللي دازو، حيت ما عرفناش واش غيوصل علينا عام اخر ولا لا. Donc حاولي انه يدوز هاد العام عندك في طاعة الله سبحانه وتعالى، بدون غيبه، بدون نميمه. الا خديت شي حد رزقو نرجعو ليه، الا ظلمت شي حد نطلب منه المسامحه، الا ما قدرتش وكنت انانية غير نسكت وما نبقاش نادي الناس. الحباب ديالي، داز عام، 12 شهر كافيه باش تبين لينا الناس الزوينين والناس القباحين، ما نقولوش الخايبين. هاد العام هذا كافي غتكوني عطيتي فيه بزاف ديال الحب، غتكوني عطيتي فيه بزاف ديال الاحترام، غتكوني عطيتي فيه بزاف ديال حسن الظن، والتمسنا فيه بزاف ديال الاعذار لبزاف ديال الناس. Donc جا الوقت، 12 شهر كافيه باش تبين ليك واش كل حاجة حطيتيها في المحل ديالها اولا كنتي غلطه. Donc الا كنا حسنا الاختيار فالحمد لله والشكر لله. غادي نبداو ان شاء الله عام زوين وعام جديد مع كاع الناس اللي كنبغيو، كاع الناس اللي شفنا هاد العام هذا كيفاش كانوا معنا، كيفاش تعاملوا معنا، كيفاش ساعدونا، كيفاش كنا قراب لبعضياتنا. من طبيعة الحال غادي نعرفوا الناس اللي كانوا ضدنا، الناس اللي كانوا كيتسناو غير شي هفوة منا، الناس اللي كانوا باغيين غير السبه باش يمشيو في حالهم. Donc جا الوقت، اللي بغى يمشي مرحبا. شنو غنحتاجو؟ قولوا لي اشنو غنحتاجو. غنحتاجو ولا لا؟ انا جبت معايا الدوزان. غنحتاجو واحد الغربال كبيره، شفتو؟ Donc هذا اذا كان عندك بزاف ديال الناس خاصك ديري هاد الغربال هذا، غربليهم. ولا كان عندك الحبيبة ديالي غير شوية ديال الناس كتحتاجي غربال صغير. في كلتا الحالتين غتحتاجي جوج ولا ثلاثة ديال الناس فهما كافين. حسن لك ما يكونوا بزاف ديال الناس وحتى شي واحد فيهم ما كيعني لك شي حاجة زوينه، حتى شي واحد فيهم ما كيعطيك الحب، حتى شي واحد فيهم ما كتحسي معاه براحه، حتى شي واحد فيهم ما كتحسي معاه بالطمانينه. الحمد لله العام اللي فات داز بالزوين ديالو وبالخيب ديالو. Donc الزوين ديالو غادي يبقى معنا والخيب ديالو غيكون درس. البنات، احسن درس هو الدروس اللي كناخذو في الحياه. حبيبه ديالي، المدارس كناخذو فيهم دروس بالفلوس، ولكن الحياة كناخذو دروس بالمجان. واخا كتكون دروس اللي قوية وكتكون قاسيه، mais الحمد لله كنتعلموا منها. الضربة اللي ما كتقتلش راها كتقوي. الحياة كتعلمنا بزاف ديال الدروس اللي كتكون ثمينه، ماشي الدروس اللي كنتعلموا في المدرسه، لا، دروس اللي صعيبة وقاسيه، ولكن الحمد لله كتقوينا، كتخلينا نعلموا بزاف الناس اللي دايرين بينا، كنخليو وليداتنا يتفاداو هاد الاخطاء هادي باش ما يوقعوش فيها. وفي نفس الوقت حتى حنا كنتقواو وكنتعلموا ان العام اللي جاي ما يكونش بحال اللي فات. البنات، 1 + 1 = 2. عمرك ديري نفس العملية وتبغي النتيجة تغير. الا بغيتي النتيجة تغير خاصك تغيري العمليه. Donc غيري من راسك، ما تكونيش بحال العام اللي فات. حاولي انك تكوني حسن. الحوايج اللي كنتي كديريهم داك العام وما كانوش كيخدموا ليك، الحوايج اللي كنتي كديريهم داك العام وكانوا كيجيبوا لك المشاكل والصداع، الحوايج اللي كنتي كديريهم داك العام وما استفدتيش منهم، الحمد لله جا الوقت وباقا عايشه. هذا عام جديد ان شاء الله غادي تدخلي عليه. حاولي انك تحسني من حياتك، انك تبدلي كاع الحوايج اللي ما كنتيش قادرة تبدليهم. الحمد لله ما حد النفس كيطلع وكينزل فيك، ما حدك باقا في الحياة ممكن انك تغيري اي حاجه، ممكن انك تخلقي السعادة من شي حوايج بسيطة الا كنتي تعيسه، ممكن انك تولي غنية الا كنتي فقيره. خدمي على راسك. الا كنتي الحبيبة ديالي ديما خارجه مبهدله، ديما لابسه واحد ال sabot واحد الجلابه ما كتحيديهمش، امتى باغا تلبسي حويجات زوينين؟ واخا يكونوا غير بساط، يكونوا عندك غير ثلاثة أربعة، يكونوا نقيقين وزويونين ولبسيهم. ما تخزني حتى شي حاجة جديده، جبدي حوايجك الجداد لبسيهم، تهلاي في راسك. جا العام اللي خاصك تبدلي، اللي خاصك تعودي تهلاي في راسك، تهلاي في صحتك النفسية والجسديه. حبيبات ديالي، الرجال حتى هما راه كيتشكاو، قال لك العيالات فيهم النكير بزاف. الا كنتي من هذا النوع اللي فيك النكير، بارك عليك من النكير. كوني انسانه راقيه، حاولي انك تكوني كتهلاي في راسك، تديها في راسك، تعمري وقتك، وبارك عليك من النكير. كانت شي كلمة زوينة قوليها، كانت خايبة ما عندك ما ديري بها. خلي هاد العام هذا يدوز عام الجمال، عام الاناقه، عام الاحترام، عام الحب. حبيبه ديالي، جا الوقت باش تهتمي براسك. بعض المرات ربي كيفتح لينا واحد الباب باش ندخلو منه، حنا كنبغيو ندخلو معنا الناس كاملين، donc ما كيقدناش الباب، كنبقاو كلنا محبوسين. حاولي انك الا عطاك الله واحد الباب فتحو ليك، حاولي انك تدخلي منه بوحدك حتى تدخلي، وديك الساعة تجوري معاك الناس الاخرين. الا كانت عندك شي خدمة كتحسي براسك ما مرتاحاش فيها، جا الوقت. donc في الاخر ديال العام بزاف الناس اللي كيتحولوا من الخدامي ديالهم. حاولي انك تقلبي على شي خدمة وانتي خدامه، ما تخرجيش من الخدمة وعاد تمشي تقلبي. حاولي انك تقلبي على شي خدمة اللي تكوني مرتاحة فيها اكثر. حاولوا انكم ما تبقاوش في البلاصة اللي كتحسوا فيها بالالم، حاولوا انكم تبدلوا حياتكم، على الاقل يكون عندكم شرف المحاوله، احسن من انكم تبقاو في بلاصتكم. بعض المرات راه حنا كنحاولوا وكنديروا مجهود وما كنجحوش، ولكن الحمد لله كيبقى عندنا شرف المحاوله، احسن من واحد اللي ما كيدير حتى شي مجهود. بزاف ديال البنات في الانستغرام كيقولوا لي حياة راهم كيدويو مورانا، كيوصلونا الاوديوهات باللي غير كيدويو فينا مورانا، كيقولوا علينا بزاف ديال الهضرة اللي ما فيناش. حبيبه ديالي، هذوك الناس اللي كيدويو مورانا دائما كيبقاو ورانا، عمرهم يقدروا يجيو قدامنا حيت ما يقدروش يتواجهوا معانا. ديما اللي وراك خليه وراك، علاش انت غادي تجيبيه قدامك؟ الا هي كدوي موراك فهي ما كتقدرش تواجهك، كتحس بك باللي احسن منها، ما تقدرش تجي قدامك وتعايرك، يعني كتخاف منك. اذا خليها تبقى وراك، ما تشوفيش فيها، ما تستاهلش. الناس ديال العتابات، الناس اللي كنعيطوا ليهم ونسولوا فيهم، كنقولوا لهم واش لاباس عليكم، راه حنا توحشناكم وعيطنا نسولوا فيكم، كيجاوبونا بالعتابات. دابا عاد كتسولي فيا، علاش ما عيطتيش ليا، شحال وانا مريضه، ولدي نجح وما باركتيش ليا. كنبشركم من هاد la vidéo هذا، هاد العام ما غنعيطش ليكم. donc انا ما محتاجتش نعيط للناس اللي غادا تعاتبني، اللي انا كنعطيها الحب وهي كتعطيني العتاب. donc كنعيط للناس الزوينين، une fois كيسمعوا صوتي كيقتلوني بداك الكلام الرائع اللي كيخرج منهم، وحق الله العظيم كنحس بهم انهم بصح توحشوني. donc هادوك الناس هما اللي غنبقى نعيط ليهم ان شاء الله هاد العام. الحباب ديالي، الناس الزوينين، الا وصلتوا حتى لهنا ما تنساوش ديروا ليا like طبعا الا عجبكم الفيديو، و partage و commentaire زوين بحالكم. اسال الله لي ولكم العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والاخره. دمتم في رعاية الله، والى فيديو قادم بحول الله.